قدروش يصوروني bien، يعني كيما كنت حابه، بصح ça va. بعد دوك نحط لهم تصويره ويقولوا لي اذا شابه اذا ماشي شابه. هنا ما كاش piéton، passage piéton، راني حاسب بلا محل يدحسونا. لا لا، en fait دوك نفهم، اليوم عندنا شغل et قلبنا الدنيا على جال هذا الشغل et à la fin ما فريناهاش، voilà، وراحت لنا une journée. مرمدين. غ alors pour ça لما يسقسوني على جات لاميا، لا، tout d'abord كاين اللي سقساتني شكون لاميا. لاميا c'est ma cousine، d'accord، c'est ma cousine côté تاع بابا، و coïncidence هي déjà كانت رايحه لدبي وحنا كيف كيف، ومن بعد درنا برك، c'est-à-dire درنا برك ال vol ديالنا زعما le même jour باش نطيحو كيف كيف، هذا ما كان. Et puis on a décidé de prendre un appart, un hôtel appart، تلفت لي، un hôtel appart باش هي تقعد معنا و on pourra، parce que هي جات plusieurs fois لهنا. Et donc voilà، هذا ما كان. Parce que هي عندها des amis لهنايا اللي يقدروا يعاونونا et tout، mais quand même on va rester pendant quelques jours لهنا. Voilà. واش درنا دوكا l'équipe؟ واش درنا؟ والله غنور. شوف، هذا هو ال voyage، ياك؟ هذا هو ال voyage، هذا هو. Re mes chéris. Alors, دوكا رانا رايحين le Mall of Emirates. On va voir، شتو هذاك المول اللي فيه la station de ski et cetera. دوك نديكم معايا. عبالي بلي عندنا مشيه نوقي 500 et quelques mètres. عبالكم غلط، 500 متر المترو ماشي المول، تما عندنا مشيه. بالكم الحال راهو مليح، شغل ما كاش بزاف، enfin كاين سخانه mais ما كاش هذيك l'humidité و j'ai trop aimé هاد البلاصه هادي magnifique، وهادو هما les tours. Et moi j'adore، j'adore. Bisous. درت story bah voilà. لحقنا la station de ski. يا عمري شحال حالة. مروان، tu voulais faire ça d'ailleurs. Tu veux le faire؟ Oui. C'est pas comme c'est beau, c'est magnifique. وشنو c'est moi je trouve que c'est cher في باطل. Parce que حنا عندنا شريعة ونقدروا نلعبوا في شريعة في الثلج normal. Voilà, c'est vraiment beau, c'est impressionnant.